خلاص أبدأ. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. في هذه التجربة راح نوضح مكونات الضوء الأبيض، يعني مما يتركب الضوء الأبيض. احنا يصل إلينا ضوء الشمس من الشمس ونشاهده أبيض أو مائل إلى الإصفرار، المصابيح الكهربائية. فالضوء الأبيض مثل هذا المصباح يا ثانية يا ثالث، هذا الآن زي ما تشوفون لونه أبيض. وعندي أنا برضو الجزء الثاني منشور، هذا اسمه منشور زجاجي على شكل هرم، يعني كله عبارة عن زجاج. راح أسقط أنا الضوء الأبيض هذا العادي على سطح المنشور، ونشوف إيش راح يتكون هنا عندنا في اللي هو في الأعلى. شوفوا الآن تكونت هنا عندي فوق ألوان الطيف، اللي هي ألوان الطيف المرئي. كم لون هنا عندي؟ أنا عندي 7 ألوان، وهذه هي مكونات اللون الأبيض اللي احنا نشاهده. فأي ضوء أنت تشوفيه من شمس، من مصباح كهربائي، هو في الحقيقة يتركب من 7 ألوان رئيسية، اللي هي ألوان الطيف المرئي تسمى. تبدأ من فوق باللون البنفسجي، طيب بعدين الأزرق، بعدين النيلي، وبعدين الأخضر والأصفر والبرتقالي والأحمر. تقريبا 7 ألوان اسمها ألوان الطيف المرئي، وهذه هي حقيقة الضوء الأبيض. ولو أنا جمعت هذه الألوان تعطيني الضوء الأبيض. الآن احنا حللناها، يعني المنشور كسر للضوء، جزأ الضوء، حلل الضوء إلى هذه ألوان الطيف. واضح؟ فحطي في بالك إذن ألوان أو الطيف الضوء الأبيض أو الأصفر في الأصل يتركب من 7 ألوان رئيسية اللي هي ألوان الطيف. واضح؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.